بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. وش راكم حبيباتي؟ كيف حوالكم؟ كيف صبحتوا اليوم؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير. ربي يتقبل منكم صيام أيام البيض. اليوم النهار الآخر تاع أيام البيض، إن شاء الله يكون صيامكم مقبول وترفع الأعمال إلى الله. اليوم جيتكم بتحلية، والله إن tarte خدمتها أنا في بناتي ونوعت فيها، لذيذة لذيذة لذيذة، تمتع فيها كامل. نبداو نجيبو الفرينة، نخلوها زوج كيسان تاع فرينة، نخلوهم مليح، نخلوهم هكذا باه تجي الكيكة تاعنا خفيفة. نزيدو لهم زوج ملاعق تاع نشا، والله ملعقة مبومبي، ندخلوها تاني، ندخلوها هي مليح، وباكي زوج وباكي فرينة، خليت باكي عفوا خميرة الحلوة، زوج باكيات، نخلوهم تاني مع رشة تاع ملح. تنساونيش بهذاك ال j'aime، كل مشتركاتي واللي يدخلوا معايا نرحب بهم، like، مشاركة للفيديو فيطلعوا لي فيديوهات تاعي. ندخلوا المكونات كامل مع بعض، نجيبوا كاس سكر، انا ناقص صبع تاعي، مع كاس حليب ناقص صبع تاني. زيد نجيبوا حبه بيض، دوزيام، نزيد الحبة الثانية، نحركو مليح حتى يذوب هذاك السكر مليح. نزيد نجيبو كاس تاع الزيت، كاس صغير صبع، نحطوه بشوية ونحركو شوية ونحركو حتى نكملو الكاس كامل. نجيبو نرجعو للخليط تاعنا اللي نخلناه المرة اللي عدات، فرينه مع النشا والخميره، ونحركوهم كامل كامل، تجيكم شوية عقده سهر. نجيبو كاس غير ربع ماء سخون ندخلوه، هذا هو السر باه تجيك خفيفة كيكة اسفنجيه. انا قسمتهم على زوج، وحده نحبها تكون كبيرة مطلعه مليح، وهذه نحبها صغيرة. راح ندير زوج انواع، وحده لبنتي احتفلت بها دات حاجة مليحة الفرد، راني درت لها كيكة صغيرة، وحده كبيرة درناها كامل مع بعض. نجيب المول تاعي الاول ندهنو بالزيت ونحطها، ودوزيام نغلفو يسرسو هذا الصغير تاع les tartes، نغلفو papier aluminium، لازم نحطلو ورق الزبدة وندهنو بالزيت. نحط الخليط تاعنا، نجيبو ان موس ولا مغرفه ولا حاجة نحركو بها الخليط باه يجيك الخليط خفيف، يخرج منه الهواء كامل. ها خلوها طيب على 180 درجه، وما تفتحوش عليها خلاص حتى تطلع. شوفوها ها نخليوها تبرد تماما، نسوش فيها باه كي نجيو نقطعوها ما تفتناش. نخليوها تبرد ومن بعد نرجعو نخدموها. نحط الزبدة عليهم، ها كيف طابو محمرين، شفتوا. ومن بعد نرجعو للكريمه نخدموها حتى تبرد لنا الكيكه. نجيبو كاس crème chantilly، كاس غير ربع ماء بارد، تحط la glace فيه. تطلع لنا الكريمة مليح. نطلع فيها. نطلع فيها، طلعوها مليح. ها كيف طلعت لنا. كانت هذه الكريمة الشونتي تاعي، الغبرة تاع الشونتي مليحة تاع التاج، ما كذبتش، تاع والله ما نسيتش، عفوا، تاع التاج، تاج بالك. هذه المرة شريتها طلعت لي الله يبارك تهبل. نرجعو الكيكه تاعنا نجيبوها ونبداو نخدمو بالصغيره. بنتي واقفة تقول لي بدا لي بتاعي. نقسموها، جيبي منشار وقسميها على 3 مرات ولا 4. انا قسمتها على 3 مرات، ومن بعد كي طلعت وخلصت قلت كون درتها على 4 خير. نجيبو شوية هادي اخر شربات، حطيت نص كاس سكر مع 2 كيسان ماء، غلاو ربع ساعة ونحيتهم، والله حليب اللي كيما تحب. ونبداو نحط الكريمة تاعي في la poche ونبدا نخدم. دايرين نسارسو في الشط تاع الكريمة، ونجيب هذا confiture ولا اللي تحب. انا جبت هذا تاع التوت، الذوق تاعو يهبل والله، الكرز الذوق تاعو يهبل. نجيب الطبقة ال deuxième، نزيد نحطو الاخر الشربات عليها، نرشو زين، نرجعو نخدمو نفس الخدمة اللي خدمنا في المرة الاولى. والحشو كما تحبوا تحشيو. زيد عاودنا حطينا المعجون هذا، وهذا المعجون فيه مارس تاع التوت والكارز، كاين انواع بزاف، كاين ال fraise، انا حبيت نجرب. زين نجيبو شوية جوز ولا لوز اللي عندكم. انا كان عندي شوية جوز درت بهم طاجين حلو، ولي نرشوهم. نحطوهم، نرجعو زيد نحطو شوية كريمة عليهم، ونعاودو نحطو تاعنا ونضغطو شوية برك، ونبداو بال spatule. انا درت spatule، ما درت ما غلبت روحي ما والو بحوايج، درت spatule وندير الكريمة، نحاول نعدلها كامل، نحطها في الثلاجة تجبد لنا شوية الكريمة، تجمد شوية، ونرجعو نديرو ال deuxième هذيك. نحاولو نعدلوها شوية. ال deuxième قسمتها انا على 2 برك، حبيت نديرها لقهوة العصر لبناتي. بنتي الكبيرة راهي صايمه معايا، ندير لهم انا هادو باه يشربوا الحليب. جا منا كي جاو. زيد نقسم على 2 ونحط لها، نسقيها شوية بشربات، ونعاود نحط لها الكريمة كامل على الوجه تاعها. ما حبيتش نحط لها انا هذاك الوسط، قلت نديرها بنوع اخر، هذا الشكل اخر للكريمه. نرش فوقها شوية confiture برك، ماشي بزاف، حبيت برك تبدل، كنت باغي حبيت نخليوها بالكريمه خلاص. بصح كي تاكلو هذوك تلقى المارس هذيك تاع التوت ولا الكرز ولا اي فاكهة من المعجون هذا يعجبك، تحس واحد فواكه هكذي. نزيد نرشو عليها شوية لوز ولا جوز، ونزيد نحطو الطبقة ونكملو. هذا انا قسمت على 2 برك كما قلت لكم، حبيتها تكون simple. ونعاود نحط شوية كريمة في الشط برك تاعها، لاني حابة نحط لها شوية مكسرات مع باه يلصقوا لي، حبيت نحط شوية الكريمة. نردها ليها تاني تبرد في الثلاجة، ونرجعوا للاولى. نحاولوا درك نحطوا لها الكريمة كامل la poche، ونعدلوها مليح spatule. بتجي شوية ملساء. نعدلوها، نحاولوا نسقموها مليح وحده، ونردوها تبرد. زين نجبدو une tablette تاع مونه عادي، ندوبوها في حمام مائي، نخليوها تبرد. نرجعوا للولاد تكون بردت لنا شوية، شدت الكريمة روحها، نديروها بشوية مكسرات في الشطب، الشطب تاع كاوكاو، لوز، جوز، كسريه شوية خشين خليه. نجيبو الشوكولا اللي دابت لنا نحطوها في الوسط. الشوكولا هادي ذوبناها مع شوية ماء تاع حليب، نحطولها شوية زيت باه تجي تبري. كي تبرد نحطوها، نزيد نردوها للثلاجه تبرد. هذه اللي بقات لنا من الكريمة، كيما نزيدو لها شوية، على كل يحطوا لها كريم ذوق الفراز. جبتو انا حطيته هنا باه نبدل لها اللون تاع الكريمة. حطيت لهم لون وردي باه نجيب ندير بهم نزين بهم الكيكه تاعنا. نجيب عقاش عند اللي يبيعوا الحلوات، تلقاو هادو العقاش. انا بنتي جبتهم لي شوية كبار، حبيت بصح جاو باهيين في الاخر. نحطوهم الكريمة تاعنا شاده روحها مليح. نجيبو poche نديرو وريدات هكذا من الفوق، نزيد نديرو في الشطوط. خرجت ما شاء الله، تحمر الوجه. قالت بنتي خلي العيد ميلادي دير لها هكا، وتمنى يوصل يرحمها ربي. نزيد الشيكولا هذيك دي بقات لنا، نحطو لها شوية من كريمة الشانتي تجينا اللون، ونزيد نزينو بها هكذا. نحطو شوية تبدل اللون برك. نزيد نرجعو للاولى تاعنا الكبيرة، la tarte الكبيرة هذه، نزيد نبهيها من الكريمة اللي قعدت لي برك، حبيت ما نرميهاش وزينت بها هكذا وريدات. ودرت ورده اللي بقات كامل درتها في الوسط، حطيت عليها حبه تاع جوز. نمسحو الصحن تاعنا، نردوها في الثلاجة تبرد. وها خلصنا كامل. شوفوا شحال جاو باهيين ما شاء الله. les étapes اللي فيهم بزاف هما مسهلين، بصح les étapes اللي بزاف تطيب وترجع تزين، تبقى شغل الوقت فيهم، بصح normal. طيبيها مثلا الصباح، العشية خدميها. انا طيبتها الصباح قبل العصر، راني درت هكا، دنا عليا العصر ورحت صليت ورجعت كملت الكبيرة. اللي جا بناتي جاو نحط لهم يشربوا حليب بيها. برك نقسمها معاكم وتشوفوا كيفاه طبقات فيها. هذه قلت لكم كنت ديروها نقسموها على لا وحده فيكم جربتها تقسمها على الأربعة أحسن ولا ثلاثة، يجي لي طاج فيها بزاف. ها كيف جات ما شاء الله. ما كان له العبد يشري من برا، ما على باليش برا واش فيها، انتي تقدري ديريها في الدار. وهذه déjà بناتي بداو ياكلوا فيها وانا مازال ما قصيتهاش. الله في روحكم بنات، سلام.